لازم تعرفون الحقيقة يا أيها الشعب العراقي. شكرا إلى حسحس والإنجاز التاريخي للعراق اللي صعد العراق من مرتبة السفلى إلى المرتبة العليا، أعلى مرتبة دينيا وخلقيا. شكرا إلى حسحس. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. والله وبالله هسه اثبت عندي بالدليل القاطع، وتندمت على كل فيديو نزلته ضد الحكومة، لأن الحكومة ما بيها ذنب، الله يشهد ورسوله على ما أقول، كل ذنب ما بيها. ظهر ما أقدر أظنه في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. شكرا إلى حسحس. هذا عبارة على قمار، تدرون لو ما تدرون، تنفقون مليارات دعم حسحس. ما عندي مشكلة ويا حسحس، الله يشهد، بس أشوف التشجيع وكأنما ما أدري شنو محرر القدس. إنا لله وإنا، شنو اللي يقدمه حسحس للدين؟ شنو اللي يقدمه حسحس للإنسانية؟ أنتم جزء ما تعرفون الدين، ما لكم غرض بالدين، بعيدين على الدين، ما أسولف وياكم بالدين. شنو اللي يقدمه لك حسحس أنت اللي دعمته؟ شنو اللي يقدمه لك حسحس أنت اللي هسه شاهدته ودعمته ب like وغير ال like؟ شنو اللي يقدمه لك دينيا وخلقيا وإنسانيا بكل الأمور؟ شنو اللي يقدمه؟ إخوان، ابتعدنا على الدين، رجعوا لله سبحانه وتعالى. انتم صدق تحجون؟ ايش قد عندنا فقراء، ايش قد عندنا ايتام، ايش قد عندنا عوائل بين لبين الله تنام بلا عشاء، كاتلها الجوع، وانت تدعم مليارات على شنو؟ فهمني. عبارة على قمار اخواني، عبارة على قمار. 30% الحسحس والباقي للشركة. وانا رجعوا لله سبحانه وتعالى. والله هسه اثبت عندي بالدليل القاطع، صوج بالشعب ما يم الحكومة. والله سبحانه وتعالى يقول بكتابه بالتوراة، يقول: الظالم سيفي أنتقم به من عبادي الذين عرفوني وعصوني ثم انتقم منه. إذن هذا تسديد من الله سبحانه وتعالى. ولكم الفقراء والله عنده حالتين، حالتين عنده هسه جوا ناشدت فيهم لما ما مليت، ما حد قال عندهم عمليتين، كل واحد عنده عملية وخارج العراق وما حد قلبهم، ما حد بحالهم. انا لله وانا اليه راجعون. شكرا الى الدولة، شكرا للحكومة، ما بيكم صوج، جزاكم الله خير الجزاء. والله الصوج بينا بهذا الشعب اللي يشجع حسحس وغير حسحس. شنو لكم حسحس اللي يقدمه؟ الله يحفظك يا حسحس عمي، والله ما عندنا وياك امر شخصي، لكن هضيمتنا على ديننا، هضيمتنا على الدين اللي تعب عليه الرسول محمد صلى الله عليه واله وسلم، هضيمتنا عليه راح بالرجلين، هضيمتنا على الدين اللي ضحى ما ضحى الرسول محمد من اجله، راح من اجل تطلع بثوث نسوان عريانه والناس تصفق لها هي وحسحس. انا لله وانا اليه راجعون.